والله يا خويا حمزة غير يعطيك الصحة، الموتور يدور ما شاء الله، الحمد لله يا ربي، يعطيك خدمة ما شاء الله، ربي يحفظك الحمد خويا. لله، الله يسهل لك. ربي يحفظك خويا، الله يصلح لك فيها. يعطيك الصحة. دوكا نروح منا بال garantie الحمد لله. هذا ما كان بالك يفوتك الماتش تاعك. صح. السلام عليكم خاوتنا، انا مع les poussoirs تاع Punto Classique moteur 1 2. جانا خونا محمود عنده réglage، يعني كنت نجورجي لقيت 20 25، هذه moins 5، تسمى 005 وما تدخلش، تسمى تكون 02 03 parce que ال poussoir يدور. هذا 20، هذا 30، هذا 40 40 30. Admission كي لقيتو 40 قلت نقلب بيناتهم، بين ال 40 وهذا، يعني كي قلبناه ولات لنا l'admission تاع soupape numéro 7 ولات لنا 30، وهذه اللي كان 05 ولات لنا 25، يعني ما شاء الله تريقلات. تسمى شحال كاين décalage 10 d'accord على خاوتنا، parce que décampe تاع l'échappement و l'admission ماشي قد قد، ماشي كيف كيف. L'admission الكاما تكون كبيرة و l'échappement هابطة. هذا ما كان réglage خفيف، يعني ما خدمناش يعني précision كبيرة. حنا نحينا له العلة هذه اللي كانت مغلوقة بزاف، ليبيريناها والحمد لله والسلام عليكم والله يعطيكم الخير. و réglage تاع les poussoirs راني حاطو يعني في les vidéos قدام، حوسوا عليهم ان شاء الله تلقاهم. الله يعطيكم الخير والسلام عليكم مجددا.